اهلا بيكم. فيديو جديد وتعالوا نتكلم عن اضافه جديده اضافتها شركه ادوبي الى برنامج الفوتوشوب 2024، وهي الكونتكستوال تاسك بار. الكونتكستوال تاسك بار دي شريط جديد اضافته شركه ادوبي الى برنامج الفوتوشوب، بيسهل علينا كتير جدا وبيدينا كتير جدا من المهام اللي ممكن ننفذها على البرنامج. تعالوا مع بعض نشوف الشريط ده ممكن يساعدني ازاي. أنا دكتور محمد عفيفي، أستاذ التصميم بكلية الفنون التطبيقية. خليكم معانا هنشوف مع بعض الشريط الجديد اللي موجود على أدوبي فوتوشوب 24 شكله إيه وبيعمل إيه وبنستخدمه إزاي على البرنامج. الشريط بتاعنا هو عبارة عن شريط بيساعدني في مجموعة من الخطوات للخيارات اللي أنا بستخدمها أو للأدوات اللي أنا بستخدمها. فعندنا حاجات كتير جدا ممكن نستعمل فيها الشريط ده زي ما شركة أدوب بتقول. هنشوف مع بعض المفروض نستخدمه إزاي. عندي ممكن الشريط دوت ممكن يظهر عندي لو أنا بعمل سيلكت أو ماسك، ولو بعمل فيزر، ولو بعمل انفيرت مثلا، أو بعمل كرييت ادجستمنت لاير او فيل سيلكشن. طبعا الشريط دوت بيظهر بطريقه تلقائيه في برنامج فوتوشوب 2024، لكن نقدر طبعا نقفله زيه زي اي شريط تاني موجود داخل واجهه البرنامج او زي اي بانل موجود عندنا. واحنا عارفين طبعا ان كل البانلز والخيارات دي بتكون موجوده على قائمه ويندو. تقدر تخش على ويندو وتقفل منها الكونتكستوال تاسك بار اللي احنا بنتكلم عليه. بكل بساطه هيتقفل معاك وتقدر تفتحه مره تانية من نفس المكان زي ما احنا كلنا عارفين. لكن بصوا معايا كده، تعالوا نشوف مع بعض. الشريط ده زي ما احنا شايفين كده ظاهر عندي هو على الواجهه. نقدر نعمل منه سيلكت للاوبجكت بسرعه جدا، نقدر نعمل منه ماسك على العنصر، نقدر نضيف باك جراوند زي ما احنا شايفين. حاجات كتيره جدا ممكن اعملها على الشريط ده. لكن تعالوا نبص مع بعض تاني. زي ما احنا شايفين كده هنا، لو احنا بنفتح مستند فارغ، لو انا عند الهوم وبفتح مستند فارغ، فممكن الاقي عندي الامبورت ايمج، يعني ادخل او استورد من بره ملف او صوره. طبعا ممكن نعمل فايل ونيو، هيظهر عندي. كمان يظهر الشريط دوت زي ما احنا شايفين كده على الشاشه الرئيسيه. هنا ممكن طبعا اعمل سيلكت سبجكت لو فتحت الصوره، وممكن اعمل ريموف للباك جراوند بسرعه جدا بدون ما اقعد اعمل تحديد وغيره. دي طبعا كل الحاجات دي ادوات بستعملها من خلال استخدام الذكاء الاصطناعي الموجود على ادوبي فوتوشوب بعد ما دمجت معاها الفاير فلاي او ادوبي فاير فلاي. فنقدر بالشريط لما يظهر معايا اقدر اعمل سيلكت للسبجكت، وممكن اعمل ريموف للباك جراوند. كمان هنا لو انا بعمل تايب، لو بعمل تكست معين او هشتغل مع التكست، فكمان الشريط ده بيظهر عند تحديد اداة التايب تول من شريط الادوات. زي ما احنا شايفين هيبقى الخيارات اللي موجودة عندي هي نوع الفونت بتاعي، وكمان السايز بتاعنا واللون بتاعه. كمان لما بستخدم ادوات التحديد او بستخدم ميزات التحديد، فبيظهر عندي ميزة الجنريتيف فيل اللي احنا كنا بنتكلم عليها. بسرعة جدا ممكن استخدمها، وممكن طبعا استخدم بقية الخيارات اللي موجودة هنا الخاصة بالادجستمنت لاير او الادجستمنت فيل. وكمان عندي البينت باكيت وغيره من الخيارات. نقدر هنا كمان زي ما احنا شايفين نعمل هايد للبار بتاعنا ده، او ريست للبار بوزيشن اذا كان هو مكانه اتغير من خلال الثلاث نقاط زي ما قلنا. ونعمل بين بار بوزيشن، يعني نحطه او ندبسه في مكان محدد. زي ما احنا شايفين الجزء بتاعنا او الكونتكستوال تاسك بار اللي احنا بنتكلم عليه اصبح مهم جدا وبيساعد كتير قوي في البرنامج. زي ما قلت لكم، لو هنخفي الشريط ممكن بسرعة نجيبه تاني من ويندو، من قائمة ويندو، مفيش اي مشكلة خالص. نقدر نستخدم القائمة في ان احنا نرجع الشريط مرة تانية. طبعا زي ما احنا شايفين كمان هنا لما بنشتغل على الأقنعة، فممكن أعمل أنا subtract from mask، ممكن أعمل add to mask يعني أضيف على الماسك أو أشيل من الماسك أو أمسح من الماسك، أعمل delete من الماسك أو لجزء معين من الماسك. وزي ما احنا شايفين هو مديني إن هو بيشتغل عليهم بفرش، فرشة فيها ماينس وفرشة فيها بلس، معناه إن الفرشة ديت تقدر تمسح والفرشة دي تقدر تضيف على الماسك بتاعنا. لما نيجي نعمل كمان جنريتيف اكسباند، فيقدر يعمل لي كمان ريشيو معينه زي ما احنا شايفين كده. هندوس طبعا كليك بسرعه جدا على الجنريتيف اكسباند، هو هيكمل الجزء الباقي من الصوره اللي انا اضفتها لو كنت بعمل مثلا كروب وزودت على الصوره مساحه معينه اكبر من المساحه الاصليه للصوره بتاعتنا. كل دي مزايا موجوده في الكونتكستوال تاسك بار تول، نقدر نستعملها بكل سهوله ومفيش فيها اي مشكله. والأداة دي طبعا من ضمن أهم الإضافات اللي احنا بنتكلم عليها في برنامج فوتوشوب 2024.
اتمنى يكون الشرح كان واضح وسهل وبسيط بالنسبة لكم. ودي كانت اخر تقريبا حاجة في مجموعة الاضافات الجديدة او النيو فيتشرز اللي موجودة على برنامج فوتوشوب 2024. يا ريت لو الفيديو عجبكم نعمل لايك ونشير، وكمان لو ما كنتش مشترك في القناة اوعى تنسى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو عندك اي استفسار يا ريت تكتب تعليقك تحت الفيديو، وباذن الله في اقرب فرصه هرد عليك. كنت معاكم انا دكتور محمد عفيفي، استاذ التصميم بكليه الفنون التطبيقيه. اترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.